السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم الخبز في تhermomix. غنديروه بالزرع، غنطحنوا الزرع قدامكم بنخالته كاع الفوائد اللي كيكون. ها هو الزرع راه مغسول ومنقي ومشمش. دونك الخبز ما كيطلبش بزاف ديال لي زانغريديون. دونك غادي نبداو على بركه الله. المهم الزرع هو المهم. بسم الله. دونك ها التhermomix هو شاعل. غادي نخرج ما بالونس غادي نخرجها. غادي نعبر الزرع. عندي هنا غندير 400 غرام 400 غرام ديال الزرع. فوالا 400 غرام زرع. غادي نطحنها. يكون شويه ديال الصداع واني دونك عندي لا 2 مينوت. ها الزرع هو تطحن، هانتوما كتشوفوا بنخالته فوالا انتيرمون تطحن، كاينش تنيل مزيان. شوف صافي. دونك دابا غادي ندوز لا فاز سويفونت. غادي نزيد الوغ نجبد دايما ملي كنحطو ان انغريديون دايما كنجبدو لا بالونس. نعاود نجبدوها لا بالونس. غادي نزيد عليها شويه ديال لا فارين بلونش، زيد شي 400 غرام. شوف فوالا 200 غرام، زيد 300 غرام با بلوس. سي سوفيزون. غادي نزول عاوتاني نخرج لا بالونس باش غنزيد الملحه. هذا حساب ذوق، كاين اللي ما كيديرش الملحه بزاف، كاين يكون مقاد. نزيدو الماء. هنا غندير 400 غرام ديال الماء. غرام 840 درت 350 صافي. نزيدو الخميره حيت الحال بارد. غنزيد دونك دائما لاحظتوا كناخذ لا بالونس. غندير واحد 20 غرام ديال الخميره. كنبارك. دابا غندوزو لو مود بيتران. صافي ها العجينه ديالنا قريبه توجدت. دونك البيتران كنجي لهنا كنخرج لو مود بيتران هي ديال العجينه. غندير واحد 3 مينوت باش تعجن. والسبوله هي العجينه. صافي غنخرج. هنا رجعت لكم دابا لي 2 مينوت ديال العجينه سلام. شوفوا العجينه ديال بالقمح كي كوم لي كولونت لا بات. شوفوا هانتوما دايره. دونك غادي نرجعها لو بول. غادي نزيد الزيتون وزيت البلديه والزعتر. نعطيها واحد 20 سكوند. دونك 20 سكوند با بلوس. نجيب بيتران دو 20 سكوند با بلوس. ندير ليها بيتران غير باش تخلط. هنا درنا على الزيتون وشويه ديال الزعتر وزيت البلديه. دابا صافي غنحطها في لو بول تخمر. نقدر نخليها حتى في هذا لو بول، نخليها حتى في هذا كتخمر بلا ما ترانسفازي اوتر شوز. في هذا لو بول كتخمر ولا نص ساعه. انا معكم باش غادي ندرسوا العجينه. الخبز ديالنا ها هو سالا.
انا رجعت لكم الخبز، ها هو خمر تبارك الله. شوفوا العجينه كي رجعت، هي خمرات ما لصقه ما والو، هي رجعت. دونك باش غادي نقرص هاد الخبيزات، غادي نقرصهم بالشوفان، غادي نصاوب مغربل ومحمر، بالجنجال جنجلان باردون حتى هو راه محمر ومصاوب. غادي نقرصهم وغادي نرجع لكم ملي غيطيب الخبيزات نتوما غتشوفوا الشكل النهائي ديال الخبيزات. يلا هاد الخبيزات كيتباعوا بحال اللي كيتباعوا في لا فارماسي، ويلي على لا فارماسي بحال اللي كيتباعوا في لا باتيسري. غنحيد ها الخبيزات دابا قرصناهم. دونك شي قرصتو بالجنجلان والاخر بالشوفان. صافي دابا الفران هو سخون، غادي نطيبوهم وغادي نتلاقاو في الاخيره باش ندوقوا معنا. فوالا هاد الخبيزات بحال اللي كيتباعوا في لي باتيسري زوينين. كاين بزاف ديال الاشكال تقدروا طيبوهم بلي سيريال بلي فري ساك، كل واحد الطريقه ديالو. تعملهم بالاعشاب، بالمعدنوس والثومه، الزيتون والزعتر بحال اللي درت شي وحدين. كاين بزاف ديال الاشكال. واني لو تيرموميكس كيسهل حيت لاباط تتكون تري مول ودغيا كتطلق في اليد ويا غيان ادير. لو تيرموميكس آلة سحرية خصها تكون في كل بيت. ها الخبز النهائي خرجتو عاد من الفران. ها الخبزات ديالنا هانتوما كتشوفوا، شوفوا الشكل ديال الخبز بزويته بلديه بالزيتون. المهم كما عطيتكم الوصفه المره الاولى. فوالا والصحه والراحه، الصحه والراحه. وانا كنظن هذا الترمومتر خاصو يكون في كل دار. كينفع باسكو عنده لو بول تيدير العصير، كيدير العجينه، كيطيب، كيدير لي دانون. المهم فريمون سي اكستراوردينير، كيدير كلشي سان انغاجمون سان ريان دو تو. ما كاينش واحد التعب. المهم كاين قضيه وقت. وبالصحه والراحه.